أهلا بكم أيها الأصدقاء والمتابعون الأوفياء في رحلة فكرية وتاريخية جديدة نغوص فيها معا في أعماق النصوص القديمة والتراث الديني لنستكشف بموضوعية وتجرد جذور المعتقدات الفاسدة التي شكلت وجدان المسلمين عبر القرون. فابقوا معنا في هذا الطرح الشيق والمثير للتأمل الذي يطرح تساؤلات جريئة. نبدأ رحلتنا اليوم من نقطة جوهرية ومحورية في صميم العقيدة الإسلامية، ألا وهي مسألة الخلاص النهائي والمصير الأبدي للإنسان، حيث يواجه الباحث النقدي في دراسة الأديان إشكالية كبرى تتمثل في غياب الضمان المطلق واليقيني للخلاص للمسلم. هذا الغياب يتجلى بوضوح بالغ في النص القرآني الذي يقر حتمية المرور على الجحيم لكل البشر دون استثناء. ففي سورة مريم نجد الآيات تؤكد بشكل قاطع ومباشر أن كل إنسان بمن فيهم المؤمنون والمسلمون مصيرهم أن يردوا جهنم، حيث يقول النص القرآني بصيغة الجزم: وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. هذا التصريح الواضح أثار على مر العصور حيرة واسعة وقلقا وجوديا عميقا في نفوس الأتباع، مما دفع المفسرين والعلماء إلى بذل جهود مضنية ومحاولة إيجاد تخريجات لاهوتية لتخفيف وطأته وتأويل معناه الظاهر. فذهب بعضهم إلى القول بأن المؤمنين سيردون جهنم بالفعل وسيقفون عليها، ولكن عناية الله ستتدخل بحيث لا يمسهم لهبها ولا يضرهم حرها. بينما اتجه فريق آخر من المفسرين إلى تأويل كلمة الورود وصرفها عن معناها المباشر، ليقولوا إن الإشارة هنا هي إلى المرور من فوق جهنم عبر جسر، أو ما يعرف في الأدبيات الإسلامية بالصراط، وهو جسر دقيق ممدود على ظهر جهنم لا بد للجميع من عبوره. هذه المحاولات التفسيرية المتعددة تعكس بوضوح أزمة غياب اليقين بالنجاة المباشرة والمضمونة، وتفتح أمامنا الباب واسعا أمام التساؤل العلمي عن الجذور التاريخية والثقافية التي استمدت منها هذه التصورات المرعبة عن الآخرة، وكيف تبلورت واستقرت في الوعي الإسلامي المبكر. عندما نتجاوز التفسيرات الدينية التقليدية ونقرر أن ننظر إلى هذه النصوص بعين الباحث الأكاديمي المتفحص والموضوعي، نكتشف سريعا أن هذه المفاهيم الأخروية لم تنشأ في فراغ تاريخي، بل هي امتداد معقد ومتشابك لعقائد ديانات سابقة كانت منتشرة في المنطقة. ففكرة النار المطهرة أو فكرة المرور الحتمي الذي قد يحمل في طياته معنى التطهير والتمحيص من الخطايا نجد لها جذورا واضحة في التراث القديم. وهنا يبرز دور الدراسات الأكاديمية المقارنة، فباحثون بارزون في مجال الاستشراق وتاريخ الأديان مثل المستشرق البريطاني ويليام سانت كلير تيزدل في دراساته المعمقة حول المصادر وتأثر النصوص يشيرون إلى أن هذه الصورة المعقدة لم تنشأ من فراغ، فهم يطرحون احتمالية أن يكون مفهوم الورود التطهيري يحمل جذورا عميقة من بعض الاعتقادات المسيحية المبكرة الخاطئة حول النار التي تمتحن وتطهر الأرواح العاصية قبل خلاصها. أما إذا اعتمدنا التفسير الإسلامي القائل بأن الآية القرآنية تشير حصرا إلى الصراط أو الجسر، فإننا هنا نبتعد قليلا عن اللاهوت المسيحي لنقف وجها لوجه أمام استعارة واضحة وجلية من الديانة الزرادشتية الفارسية القديمة، التي عرف قديما جسر تشنفاد الذي يجب على كل أرواح الموتى عبوره يوم القيامة للحكم عليهم. ومن الجدير بالذكر هنا، ورغم أن هذه المعلومة أضيفها من خارج المصادر المقدمة لتعزيز
تركيز الفهم والسياق ويمكنكم التحقق منها بشكل مستقل، أن باحثين أكاديميين ومستشرقين كبار مثل ويليام سانت كلير تيزدل في دراساته المعمقة حول مصادر الإسلام والعالم آرثر جيفري قد توسعوا في دراسة هذه الظاهرة، موضحين أن شبه الجزيرة العربية كانت تمثل ملتقى طرق تتفاعل فيه أفكار مسيحية ويهودية وزرادشتية بحرية. هذا التداخل الثقافي يفسر لنا بدقة كيف تسربت فكرة الصراط الفارسي وفكرة المطهر المسيحي لتندمج وتصاغ من جديد في النص الإسلامي، مما يؤكد في النهاية أن المنظومة الأخروية لم تكن معزولة عن محيطها، بل كانت بمثابة إعادة إنتاج وتطوير لموروثات دينية وثقافية كانت سائدة وقوية في الشرق الأدنى القديم. ولعل من أبرز وأهم المفاهيم الأخروية التي تسلط الضوء الساطع على هذا الاقتباس التاريخي الممتد هو مفهوم الميزان الذي توزن به أعمال البشر بدقة متناهية يوم الحساب. هذا الميزان ذكر صراحة وبشكل متكرر في سور قرآنية متعددة مثل سورة الشورى وسورة القارعة، وارتبط لاحقا في كتب الأحاديث النبوية بتفاصيل هائلة ومشاهد مرعبة تجسد دقة الحساب. ولكن بالبحث العلمي عن الأصل التاريخي الأقدم لهذه السورة يقودنا التحليل النقدي مباشرة إلى نصوص الأبوكريفا، أو ما يعرف بالكتابات الدينية غير القانونية التي لم تعتمدها الكنائس الرسمية. وتحديدا نجد ضالتنا في كتاب يعرف باسم كتاب عهد إبراهيم، وهو نص ألف في مصر قبل ظهور الإسلام بنحو 400 عام، وترجم لاحقا ونسخ إلى اللغتين اليونانية والعربية، مما سهل انتشاره في المنطقة. يروي هذا النص القديم قصة صعود إبراهيم الخليل إلى السماء وطلبه من ملك الموت أن يعاين عجائب الكون قبل وفاته. وعند صعوده يصف النص بوضوح بالغ رؤيته في السماء الثانية لميزان ضخم يزن فيه أحد الملائكة أعمال الناس. يصف هذا النص الأثري مشهدا يتطابق بشكل مذهل وتفصيلي مع التصور الإسلامي للحساب: مائدة بلورية يجلس عليها قاض عجيب، وملكان عن اليمين واليسار يحملان أوراقا وحبرا ويسجلان الأعمال الصالحة والطالحة بدقة، بينما يقف أمام المائدة ملاك من نور ممسكا بالميزان لوزن الأرواح، وملاك آخر من نار لامتحان الخطى. وعندما سأل إبراهيم رئيس الملائكة ميكائيل عن ماهية هذا المشهد المهيب، أجابه صراحة بأنه يمثل عملية الحساب والعقاب والثواب. هذا التطابق الحرفي يبرهن بلا شك على أن مشاهد يوم القيامة والميزان في التراث الإسلامي هي نتاج طبيعي لمرويات شفهية ومكتوبة تداولتها الأجيال واقتبسها النص الإسلامي بمرور الزمن. إلا أن هذا التشابه المذهل لا يتوقف عند هذه الحدود العامة، بل يمتد ليشمل أدق وأعقد التفاصيل اللاهوتية بالمتعلقة بمصير الأرواح بعد الموت. ففي طيات كتاب عهد إبراهيم المذكور آنفا نجد إشارة صريحة وواضحة إلى أن الروح التي تتساوى أعمالها الصالحة تماما مع سيئاتها وخطاياها في الميزان لا تحسب ضمن فئة المخلصين الناجين ولا ضمن فئة الهالكين المعذبين، بل يتم وضعها في موضع وسطي ومكان خاص يقع بين الاثنين. هذا التصور القديم يتطابق بشكل حرفي وكامل مع المفهوم الإسلامي لأهل الأعراف، والذين وصفوا بالتفصيل في سورة الأعراف القرآنية بأنهم رجال يقفون على حجاب أو سور يفصل بين الجنة والنار. لكن المثير للدهشة حقا في هذا السياق هو أن جذور هذه الأفكار تمتد إلى ما هو أبعد بكثير من النصوص المسيحية أو اليهودية القديمة،
إذ تعود أصول فكرة الميزان ووزن الأعمال إلى أعماق الحضارة المصرية القديمة الوثنية، وتحديداً إلى نصوص ما يعرف بكتاب الأموات. فقد كان قدماء المصريين يدفنون نسخاً من هذا الكتاب مع موتاهم، معتقدين أنه من تأليف إلههم الكاذب توتي، ليكون مرشداً للميت بعد موته. في الفصل 125 من هذا الكتاب الجنائزي نجد تصويراً دقيقاً لعملية الوزن، حيث يقوم الإلهان حور وأنبو بوضع قلب الميت في كفة الميزان، ووضع تمثال إلهة الصدق معت في الكفة الأخرى لوزن أعماله، بينما يقوم توتي بتسجيل النتيجة في سجل خاص. من الواضح جدا أن هذه الطقوس الوثنية القديمة انتقلت عبر الروايات الشفهية المتوارثة من السلف إلى الخلف لتستقر في كتاب عهد إبراهيم، ومنه تسربت لتصبح عقيدة أساسية. وربما كان لمعرفة النبي بمضمون هذا الكتاب ارتباط بشخصية ماريا القبطية التي جاءت من مصر. تتبدى لنا تجليات هذا الاستنساخ الثقافي والديني بشكل أكثر سطوعاً ووضوحاً عندما ننتقل لقراءة حادثة الإسراء والمعراج الشهيرة في التراث الإسلامي، حيث تروي الأحاديث النبوية أن محمداً رأى في السماء الدنيا رجلاً تحيط به أرواح كالأظلة أو الأسودة عن يمينه ويساره، فإذا نظر إلى يمينه ضحك واستبشر، وإذا نظر إلى شماله بكى وحزن بشدة. وعندما سأل جبريل عن هوية هذا الرجل أخبر بأنه آدم أبو البشر، وأن الأرواح التي تقف عن يمينه هم أهل الجنة من ذريته، بينما التي تقف عن شماله هم أهل النار، ولذلك يضحك لنجاة الأولى ويبكي لهلاك الثانية. بالعودة مرة أخرى للبحث والمقارنة مع كتاب عهد إبراهيم، نجد المشهد ذاته متكررا بحذافيره وتفاصيله الدقيقة، حيث يروي النص القديم أن إبراهيم رأى رجلا جالسا على كرسي ذهبي مهيب خارج بابين، أحدهما واسع والآخر ضيق. كان هذا الرجل العجيب يبكي ويندب ويشد شعر رأسه ويلقي بنفسه على الأرض حينما يرى الأرواح الكثيرة تدخل من الباب الواسع المؤدي إلى الهلاك والعذاب الأبدي، بينما يفرح ويتهلل عند رؤية الأرواح القليلة تدخل من الباب الضيق المؤدي للحياة والجنة. وعندما سأل إبراهيم عن هذا الرجل أخبره رئيس الملائكة بأنه آدم، أول شخص خلق، والذي يتألم بشدة لهلاك ذريته ويفرح لنجاتهم. إن هذا التطابق المطلق يثبت بيسر لكل باحث منصف ومحقق علمي أن العديد من القصص والتفاصيل الأخروية في الإسلام قد تم استقاؤها واقتباسها بشكل شبه مباشر من مرويات وكتابات المسيحيين غير المعتمدة، ومن التراث الذي أنتجته الطوائف التي وصفت قديما بالبدع الساقطة. في ختام هذه الجولة التحليلية والتاريخية العميقة، ندرك بشكل جلي أن الكثير من العقائد والنصوص التي ينظر إليها اليوم كمسلمات مقدسة ومطلقة غير قابلة للنقاش هي في الحقيقة نتاج مسار تاريخي معقد ومتشابك من التبادل الثقافي والاستعارة الدينية المتراكمة عبر آلاف السنين. إن غياب ضمان الخلاص النهائي في الوعي الإسلامي، والذي تجلى بوضوح في فكرة ورود الجميع إلى الجحيم، ليس سوى انعكاس طبيعي لتلك الحيرة الوجودية الإنسانية التي حاولت الأديان المتعاقبة تأطيرها واستيعابها.
من ميزان الحساب في كتاب الأموات الذي دفن في قبور الفراعنة في مصر القديمة إلى رؤى ومشاهد عهد إبراهيم المكتوبة في العصور الانتقالية، وصولا إلى التصورات القرآنية وأحاديث الإسراء والمعراج، تتضح لنا صورة بانورامية رائعة لكيفية تطور الفكر الديني وانتقاله بمرونة عبر الحدود والثقافات. إن تفكيك هذه النصوص وفهم جذورها التاريخية والأسطورية لا يهدف فقط إلى نقدها، بل إلى وضعها في سياقها الإنساني والطبيعي كجزء من التطور الفكري للحضارة البشرية. أصدقائي ومتابعين الأعزاء، أتمنى بصدق أن يكون هذا الطرح الهادئ والموضوعي قد قدم لكم منظوراً أكاديمياً جديداً ومادة غنية للتفكير والتأمل المستقل بعيداً عن العاطفة الدينية. إذا وجدتم هذا المحتوى مفيداً ومثرياً لعقولكم وفتح أمامكم آفاقاً جديدة للبحث، فلا تنسوا دعمنا بالإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة لتكونوا أول من يتابع تحليلاتنا النقدية القادمة. كما ننتظر بشغف واهتمام بالغين قراءة آرائكم العميقة ومناقشاتكم البناءة حول هذا الموضوع المعقد في قسم التعليقات بالأسفل، فبمشاركاتكم الفعالة تكتمل الرؤية وتثرى المعرفة. دمتم بخير وبوعي مستنير، وإلى لقاء قريب في رحلة معرفية جديدة ومثيرة.